السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك سعيد بالصحة والسلامة وبكل ما كتمناو إن شاء الله. ربي يدخل عليكم بالرزق والتيسير والبركة. رمضان كنديرو طويجنات مغربية. جيت نصايب لكم طاجين ديال اللحيمة بجلبانة والقوق. كندير البصله، عزبر معدنوس والثومه. عندي هنا واحد نص كاس ديال الزيت البلدية، يعني زيت الزيتون. عندي واحد نص دويمه ديال البنه ديال البقر، خرقوم وشوية البزار وشوية سكينجبير ومليحه. وغنخلي الطاجين ديالي يتشحر. القوق كنحيد ليه ديك، انا غنوريكم التقطيعه ديالته كي دايرة. كتبقاو تحيدوا ليه هاد الوراق هادو، وخاص الموس يكون شوية ماضي باش يسهل عليكم التقطاع ديالو. كتقطعوه هكا من النص وكتحيدوا ليه داك القلب الوسطاني ديالو اللي كيكون فيه بحال الشعار، وديروا ليه الحامض. الحامض ما كيخليهش يكحل. والجلبانه رانا نقيتها، التقطاع ديال القوق راه كلشي كيعرف ينقي القوق. وتحيدوا هاد الطريفات هادو الخضر من الفوق. وحيدوا هذاك القلب الوسطاني، هاد الجنيبات هادو كيتحيدوا. القوق كيتواتى بشكل كبير مع الجلبانه. كدير الحامض باش ما كيكحالش من هنا ومن هنا، وخليوه في الماء. طاجين زوين يعني. هاد الوقت هذا، هاد الفترة هذه مشهورة كاينه موجود الخضرة تبارك الله، كاين جلبانه، كاين القوق، كاين الخرشوف، كاينين الخضرة، خضر موسميه يعني موجودة. منين تشحر طاب ليا شوية اللحم كندير القوق وكندير معاه هذاك الجلبانه. وكنقول لكم يا ربي يعجبكم هاد الطاجين، وكنقول لكم بالصحة والراحة ومع السلامة يا رب.